تعرف إن بداية شركة نايكي ما كانتش في مصنع ولا في شركة، كانت من شنطة عربية. تعالوا بينا أحكي لكم الحكاية من البداية. سنة 1964 كان في شاب اسمه فيل نايت، عداء جامعي بيشارك في سباقات الجري، وكان حلمه يقدم أحذية رياضية بجودة أفضل وسعر مناسب. عشان كده سافر اليابان، اتفق مع أحد مصانع الأحذية هناك إنه يوزع منتجاتهم في أمريكا. ولما رجع ما كانش عنده محل ولا شركة كبيرة، فكان بيبيع الأحذية بنفسه من شنطة عربيته. وفي يوم قرر يعرض الأحذية دي على مدربه في الجامعة بيل باورمان. عجبته الفكرة قوي، بس كان عنده اقتراح، بدل ما يبقى مجرد عميل يبقى شريك ليه. ومن اليوم ده بدأوا رحلة واحدة، يجربوا ويغلطوا ويبدأوا من جديد لحد ما قدروا يعملوا أحذية أفضل. ومع الوقت قرروا يأسسوا شركتهم الخاصة واختاروا لها اسم نايكي، وده كان اسم إلهة النصر في الأساطير اليونانية. ولأن هدفهم ما كانش مجرد بيع الأحذية، كان إنهم يساعدوا كل رياضي يوصل للنصر. وبدأت نايكي تكبر خطوة بعد خطوة، لكن كل اللي عملوه ده كان مجرد البداية. سنة 1984 راهنت نايكي على لاعب شاب اسمه مايكل جوردن، ورغم إنه في البداية كان أقرب للتوقيع مع أديداس، إلا إن نايكي قدرت تقنعه. أطلقت بعدها حذاء إير جوردن، ومع النجاحات الكبيرة اللي حققها جوردن بقى ملايين الناس عايزين يلبسوا نفس الحذاء. وخلال سنوات قليلة اتحول إير جوردن لواحد من أشهر الأحذية الرياضية في العالم. ومن هنا اتغير مستقبل الشركة كله، ومن شنطة عربية بدأت رحلة نايكي لحد ما بقت واحدة من أشهر العلامات التجارية في العالم. وكده وصلنا معاكم لنهاية الحكاية، لكن عرفنا البداية.